طبيب يفاجئ الجميع يكشف أن سبب جميع الأمراض هو شيء واحد، وأن علاجها هو القرنفل، ويجب عليك استخدامه بهذه الطريقة الصحيحة لعلاج الأمراض التالية: الضعف والعقم لدى الرجال والنساء، التهاب وتضخم البروستاتا، مرض السكري من النوع الثاني، أمراض القلب والشرايين وارتفاع ضغط الدم، والتهابات الجسم وأمراض الكبد وحصوات الكلى وتساقط الشعر وضعف المناعة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، نريد أن نجمع 1000 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. من منا لا يعرف القرنفل؟ هذا النبات الخارق له فوائد جمة على جميع أعضاء الجسم، فيجهل الكثير من الأشخاص أن شرب فنجان يوميا من منقوع القرنفل سوف يعمل على علاج ضغط الدم المرتفع، علاج التهاب البروستاتا، علاج الضعف لدى الرجال والنساء، تحسين مستويات السكر في الدم، علاج أمراض القلب، تحسين الهضم، علاج قرحة المعدة، حرق الدهون في الجسم، علاج الاكتئاب، تقوية الذاكرة، تقوية الجهاز المناعي، تنظيف الكبد من السموم. يعد وضع مسمار من القرنفل بداخل الشرج أمر صعب لدى الكثيرين من الرجال والنساء، وقد يظن البعض أنه أمر غير منطقي، ولكن فعل هذا الشيء البسيط يعتبر كنز من الفوائد الصحية لجسمك. فقد لا تعلم أن القرنفل يعمل على علاج الكثير من الأمراض، والتي من أبرزها التهاب وتضخم البروستاتا، ويحسن مستوى السكر في الدم، وكما يعالج دهون الكبد. ويعتبر القرنفل مطهر طبيعي للجسم، فهو قادر على قتل البكتيريا والفيروسات، ويزيل الفضلات المتراكمة والمتحجرة في القولون، وكما يعمل على قتل ديدان البطن المزعجة، وبالتالي فأنت في هذه الحالة ستنعم بصحة أفضل. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول القرنفل؟ طارد للحمى، مطهر للجسم والفم، ومعقم للمعدة، ومعالج للعقم، منظم لسكر الدم، يعالج تضخم البروستاتا، ويشفي من القروح وآلام الرأس، ويحمي من الأوبئة، ويساعد على الهضم، ويسكن آلام الأسنان، ويخفف التهابات الحساسية، وينبه القلب والمعدة. كما أن تناول القرنفل بشكل يومي يساعد في الإقلاع عن التدخين. والقرنفل غير المطحون مع الشاي الأحمر يقي سرطان الرئة، ويقضي على الربو وحساسية الصدر والكحة المزمنة عن طريق وضع 100 جرام من القرنفل غير المطحون مع 50 جرام من الشاي الأحمر في لتر من الماء، وتوضع في حرارة الغرفة لمدة 24 ساعة، ثم يتناول منها في الصباح والمساء وعند الحاجة. فوائد تناول القرنفل: يقدم القرنفل الكثير من الفوائد الصحية، وأهمها يحسن عملية الهضم. من أهم فوائد القرنفل هو قدرته على تحسين عمل الجهاز الهضمي، كونه يعمل على تحفيز إنتاج الإنزيمات الهضمية. إضافة إلى ذلك يساعد على تخفيف الشعور بالغثيان والتهيج المعوي وعسر الهضم وديدان الأمعاء والإسهال الشديد. وللحصول على هذه الفائدة يمكن تحميص مسامير القرنفل، ومن ثم طحنها وخلطها مع العسل. يطهر الجسم: يعتبر القرنفل مضادا قويا وممتازا للبكتيريا، وبالتالي فإنه يحمي من الإصابة بالعديد من الأمراض التي تسببها العدوى البكتيرية، وقد أثبتت الدراسات فعاليته ضد البكتيريا المسببة للكوليرا. يحمي الكبد: تحتوي مسامير القرنفل على نسب عالية جدا من المواد المضادة للأكسدة، والتي لها دور كبير في حماية الجسم وأعضائه من ضرر الشوارد الحرة، وبالأخص في منطقة الكبد. ينظم مستويات السكر في الدم: لطالما تم استخدام القرنفل لهذا الغرض منذ القدم، إذ وجدت العديد من العلاجات التقليدية التي تتضمن القرنفل لعلاج العديد من الأمراض، ومن أهمها مرض السكري، إذ أنه في حالة الإصابة بمرض السكري تكون كمية الأنسولين التي ينتجها الجسم غير كافية، وقد لا يتم إنتاج الأنسولين في الأصل. وبعد العديد من الأبحاث حول هذا الموضوع تبين أن القرنفل لديه القدرة على السيطرة على مستويات السكر في الدم. يحافظ على صحة العظام: يحتوي القرنفل على مجموعة من المستخلصات المائية مثل المركبات الفينولية كالأوجينول والفلافونويد والإيسوفلافون، وتعتبر هذه المركبات مهمة للحفاظ على كثافة العظام وعلى المعادن اللازمة لها، وبالتالي الحماية من الإصابة بهشاشة العظام. يدعم مناعة الجسم: بالرغم من صغر حجم مسار القرنفل، إلا أنه غني بنسبة عالية من المركبات التي تساعد على تعزيز عمل الجهاز المناعي، والتي أيضا تسهم في زيادة عدد كريات الدم البيضاء. يعالج الضعف: يحتوي القرنفل
القرنفل على مواد فعالة في علاج مشكلة الضعف، ولطالما تم استخدامه في علاج الضعف لدى الرجال. يخفف الصداع. يمكن وبكل بساطة التخفيف من حدة الصداع باستخدام القرنفل، إذ يتم عمل عجينة من الملح الصخري وبراعم القرنفل وإضافتها إلى الحليب الدافئ وشرب هذا المشروب الغني بالفوائد للحصول على إغاثة فورية لألم الرأس. يعالج الشعر. الاستفادة من القرنفل لا تقتصر فقط على البشرة، وإنما أيضا يمكن الاستفادة منه للعناية بالشعر. ومن أبرز فوائده للشعر: يقوي الشعر من جذوره، يعالج مشكلة تقصف الشعر، يخفف من تساقطه، يزيد من طول الشعر، يجعل الشعر أكثر حيوية ولمعان ونضارة، ويزيد من كثافة الشعر. علاج الأسنان. القرنفل رائع لعلاج الأسنان ومشاكل اللثة، فهو غني بمركب الأوجينول الذي يوفر إغاثة سريعة لعلاج آلام الأسنان والتخلص من الالتهابات الموجودة بها. إضافة إلى ذلك يجعل رائحة الفم عطرة. علاج الضغط. القرنفل رائع في علاج مشكلة ارتفاع الضغط عند تناوله على شكل مشروب، والفضل يعود إلى احتوائه على مجموعة كبيرة من مضادات الأكسدة، إضافة إلى مواد أخرى مفيدة جدا في زيادة توسع الشرايين والأوعية الدموية، وبالتالي خفض ضغط الدم وإعادته إلى مستوياته الطبيعية. وأيضا يمكن تناوله بدون الإصابة بالضغط بالأساس، وبالتالي يتم الحماية من الإصابة بمرض الضغط على المدى البعيد، وحماية المضاعفات التي تصيب الكبد كالتليف مثلا. وصفة القرنفل لعلاج البروستاتا. المكونات: ملعقة كبيرة من القرنفل المطحون، ربع لتر من الماء، ملعقة عسل نحل. طريقة التحضير: نحضر قدرا فارغا ونضع فيه ربع لتر من الماء ونضيف إليه ملعقة من القرنفل المطحون ونترك المزيج على نار هادئة لفترة 3 إلى 4 دقائق، ومن ثم نغلق النار ونترك المزيج يبرد ويصفى، ويقدم في كوب محلى بملعقة عسل نحل. اشرب هذا المشروب مرتين في اليوم، مرة في الصباح على الريق ومرة قبل النوم ب30 دقيقة لفترة 7 أيام، وتأكد من أنك لا تفرط في استخدامه، وتذكر دائما أن الإفراط في تناول أي شيء قد يلحق الضرر بصحتك. علاج ديدان البطن. تؤكد معظم الدراسات الطبية الحديثة التي أجريت في ال10 سنوات الأخيرة أن الإصابة بديدان البطن هي التي تسبب تلف الجهاز الهضمي وتجلب له العديد من المشكلات الصحية. وأيضا يمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن من خلال تناوله لطعام غير نظيف وملوث. وأشهر 3 أنواع من ديدان البطن المصاب بهم أكثر من ثلث سكان العالم هما الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. وهذه الديدان عند الإصابة بها تستقر في أمعائك دون أن تتسبب في أي أعراض، ولكنها عندما تتمكن من أمعائك سوف تجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، مثل الشعور الدائم بآلام البطن وآلام القولون والانتفاخات وكثرة الغازات وظهور الكثير من المشاكل في الجهاز الهضمي. ما هي أبرز العلامات التي تظهر على الشخص المصاب بديدان البطن؟ هي الإصابة بالإسهال المستمر، وفي بعض الأحيان بالإمساك الشديد، الشعور بالرغبة في القيء بشكل مستمر خصوصا في فترة الصباح، الشعور بالانتفاخ والألم بعد تناول أي وجبة بسيطة، كما أن يصاحب هذه الأعراض الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق والخمول. وكما يمكن أن ترى تلك الديدان في البراز في حالة الإصابة بالديدان الدبوسية، وبالإضافة إلى ذلك سوف تلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. ونأتي الآن للجزء المهم في مقطعنا: ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بحبة من القرنفل. سوف نعرض عليكم الآن من قناة الوصفات الزوجية مسارين علاجيين لحل هذه المشكلة. المسار الأول هو خلط القرنفل مع الماء، وفي هذه الوصفة نقوم بمزج 3 حبات من القرنفل مع كوب من الماء المغلي، وننقع الكوب لفترة 10 دقائق في القرنفل ونغطي الكوب جيدا، ومن ثم نصفي حبات القرنفل ونضيف ملعقة من عسل النحل ونتناول هذا المزيج، والأفضل أن يكون ذلك قبل النوم ب30 دقيقة. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع وتكون نتائجها خلال 6 ساعات فقط، وهي عبارة عن تحاميل حبة واحدة من القرنفل منقوعة في زيت الزيتون، أي وضع حبة قرنفل في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار حبة صغيرة من القرنفل ونقعها في زيت الزيتون لفترة 3 ساعات قبل الاستخدام، وبعد ذلك استخدامها كتحميلة مع الحرص على مكوثها في منطقة القولون لمدة 10 دقائق. وبعد ذلك من السهل أن تخرج حبة القرنفل مع البراز. وقد يتساءل البعض: ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة باستخدام القرنفل؟ ديدان البطن بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والقرنفل يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات القرنفل وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تطمئن من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير الثوم مع البصل. صحيح
صح أن مذاقه سيكون لاذع وغير مستحب، لكنه سيعمل كمنظف لأمعائك. وفي المحصلة يعتبر القرنفل من أكثر المواد الغذائية الفعالة لعلاج مشكلة ديدان البطن. وقد لا تعلم أن هناك أيضا العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها شرب فنجان يوميا من مزيج القرنفل مع الحليب، والذي يمكنك تحضيره عن طريق مزج ملعقة من مسحوق القرنفل المطحون مع فنجان من الحليب الساخن كامل الدسم، وتقوم بتحليته بملعقة عسل نحل، وتناول هذا الفنجان مرتين في اليوم. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.